السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جايب لكم زيادة متابعين الانستغرام، طريقة فعالة ومضمونة. اول شي نقوم بتثبيت بهذا البرنامج على التليفون. بعد ما تثبته راح تفتحه. اول ما تفتحه يقول لك سجل دخول حسابك الاصلي، سجل الدخول. مثلا انا هذا حسابي الاصلي. ما تدوس متابعة، من تتابع راح تجيك صحيح فلوس، بس حسابك الاصلي راح تتابع بيه طريقة بدون شو اسمه. راح اضيف لكم حسابات مثل ما تشوفون. نجي نسجل حساب، edit account، تحط الايميل وال password. راح احط لكم عدة حسابات، 10 حسابات. تجي موقع، بعد ما حطيته تختار الحساب اللي حطيته الما تريده، مو حسابك الاصلي شباب، انتبهوا. تحط الحساب الما تريده الوهمي اللي انا حطيت لك اياه اسفل الفيديو. تضغط هذول الاشخاص متابعة. متابعة، متابعة، يزيد نقاط مثل ما تشوفون. راح ازيد النقاط وارجع لكم، راح اوقف التصوير. شباب، هنا بهاي ما من تجمعون النقاط يراد لكم نرجيله. اللي يدخن، ما يدخن شو يشرب له؟ بعد يوم يومين ان شاء الله راح انزل لكم شرح زيد النقاط تلقائي، ما عليك تشغل حاسبك او هي تجمع لك نقاط ان شاء الله. راح اوقف التصوير هسه وارجع لكم من يصير 200. شباب، بعد ما كملنا النقط 200، ما راح اسوي اكثر. بعد ما كملتها 200 تحول حسابك اللي تريد تزيد بيه المتابعين. هذا مثلا انا حسابي هذا، تضغط عليه، تنتظره يفتح، تضغط على get 25 متابع ب50، 50 ب100، 100 ب200، تضغط على 200. بدأوا يجوك هسه. اجوك المتابعين. شرحكم بسيط وجميل، والحسابات راح احط لكم اياها اسفل الفيديو، واذا خلصا لو احتاجيتوا تتركوا تعليق وراح اسوي لكم حسابات جديدة، وشكرا.